عليكم، كنتمنىكم كاملين تكونوا بخير. اليوم غادي نديروا لا بارتي الثانيه ديال انتيغون وغادي نشوفوا فيها لي بيرسوناج برينسيبال. Présentation des personnages principaux. Antigone, la fille d'Oedipe et Jocaste, bint Oedipe ou Jocaste, la sœur d'Ismène, Étiocle et Polynice, Khet Ismène ou Étiocle ou Polynice, la nièce de Créon, bint Khet Créon. Son rôle, الدور ديالها, est de désobéir à la loi de Créon. غادي تعصى la loi de Créon. Ismène, la fille d'Oedipe, et Jocaste, la sœur d'Antigone, Étiocle et Polynice. Créon, le roi de Thèbes. Mélik Thèbes, le mari d'Eurydice, Rajel Eurydice, le père de Aimon, et l'oncle maternel d'Antigone. L'oncle maternel, يعني الخال ديالها. Aimon, le fils unique, l'ibn الوحيد de Créon et Eurydice. Le fiancé d'Antigone, Khatib Antigone, laquelle elle est très fidèle. هنا حاولت ندير لكم واحد الخطاطه باش نفهموا مزيان لي بيرسوناج. هنا اوديب قلنا هو راجل جوكاست، عندهم 4 ديال الدراري، دو في دو غارسون، دو في انتيغون و اسمين، دو غارسون إتيوكل et Polynice. عندنا هنا كريون هو راجل أوريديس le roi de Thèbes. كريون le roi de Thèbes. عندهم واحد الولد سميتو ايمون لو فيس اونيك، الابن الوحيد ديالهم هو ايمون. هاد ايمون هذا خطيب انتيغون. باش نوضحو اكثر، ايمون خطيب انتيغون. عندنا هنا واحد لي زوطخ بيرسوناج. عندنا لو برولوغ. لو برولوغ الدور ديالو بريزونطي لي بيرسوناج، بريزونطي لينا لي بيرسوناج، مثلا لور نون، الاسم ديالهم، لور ديستان، القدر، البورتري فيزيكو مورو، مثلا فاش قال لينا انتيغون ميغر، نحيفه، نواغوت سمراء، هي اسمين زوينه على انتيغون. المهم و بريزونطي لي زيفينمون، الاحداث. لا نوريس هي فيي فام également appelée نونو، هذه المربيه ديال اسمين و انتيغون. Eurydice هي la femme de Créon, la mère de Aimon. La femme de Créon, la mère de Aimon. Le cœur, un seul personnage qui parle au nom des habitants de Thèbes. هو كيهضر باسم السكان ديال تاب. Le messager, un petit garçon pâle, solitaire, وحيد, annonce la mort de Aimon. هنا فاش يبان لكم لو ميساجي عرفوا راه غير جاي باش يخبركم بان ايمون مات وغادي يمشي. annonce la mort de Aimon. هنا عندنا لو باج ان بيتي غارسون، راه كيكون مع كريون. هاد لو بيتي غارسون كيكون بزاف مع كريون. الناس اللي مفرجين في المسرحيه غادي تشوفوا واحد الولد صغير ديما مع كريون، ما كيتفارقش معاه. Les gardes, ce sont des personnages appliquent la loi. هاد les gardes هما personnages كيطبقوا القانون ديال كريون وصافي. المهم كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد لا بريزونطاسيون دي بيرسوناج. ما بغيتش ندخل لكم ديريكتومون في المسرحيه، بغيت ندير لا فيديو الاول اللي كان تعرفنا فيه على انتيغون، وهنايا في لا بارتي الثانيه درت لا بريزونطاسيون. نقدر ندير لكم لا بارتي الثالثه، ما غاديش ندخل لكم ديريكتومون في المسرحيه. غادي نشوفوا بارتيه واحده اخرى وان شاء الله غنقدر نلوحها لكم
في غدا ولا بعدو يعني. والمهم كنتمنى تكونوا فهمتوا معايا البريزونطاسيون دي بيرسوناج، ونتلاقاو في الفيديو الجاي.